اخيرا اخيرا ماما سابتني شويه اتفرج على التلفزيون. صح، انا نسيت اطلع فوق اضايق اخويا. اخويا طبعا نايم ولازم اضايقه. اخويا اخويا اخويا، اصحى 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 او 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 ايه ايه او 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 او. هو مصحاش ليه بعد كل ده؟ اصحى، اي اصحى. اه، اخرتها كده. ماشي، نروح للبابا. بابا، اخوي وانا طالع راح ضربني لما جيت اصحيه، وانا ما عملتلوش حاجه ولا ضربته. هو اللي بيعمل فيا كده. انا لازم اخد حقي، يا اما انت لو ما خدتش حقي انا هاخد حقي بنفسي. يا ابني انت اكيد عارف ان اخوك لسه صغير، وهو ما يقصدش ان اللي انت بتعمله ده. انت اكبر منه، وهو اي حاجه هيشوفك انت بتعملها هيعملها. ماشي.